عليكم، مرحبا بكم في درس جديد من دروس زيدني اكاديمي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فيديو جديد في دورة تعلم اردوينو. اليوم غادي نشوفوا نوع اخر ديال لي كابتور. كيف شفنا قبل، شفنا عدد ديال لي زونطري، سوا كابتور سوا اونطري، بحال بوطون بوسوار، بحال بوتونسيومتر، بحال كابتور دو تمبيراتور ال 35، كابتور التراسون. اليوم غادي نشوفوا نوع اخر ديال لي كابتور، لي كابتور د لومينوزيتي او المقاومه الضوئيه. كما كنشوفوا قدامنا كاين بزاف الاحجام والانواع ديال لي كابتور د لومينوزيتي، مي في البرانسيپ دو بروغراماسيون الكابلاج كيبقاو بحال تقريبا كيتشابهوا. هاد الكابتور د لومينوزيتي نقدروا نستعملوه في بزاف ديال لي زابليكاسيون، بزاف ديال لي بروجي. باغمي هاد لي زابليكاسيون نقدروا نخدموه في ليكليراج بيبليك او ليكليراج اوتوماتيك اللي كيكون في الديور. اوسي كاين دي كونستركتور اللي كيستعملوا هاد ال دي ار في واحد النوع ديال لي كاميرا. يعني كاين بزاف د الاستعمالات اللي نقدروا نستعملوا فيها كابتور د لومينوزيتي او المقاومه الضوئيه. نمشيو نعطيو تعريف ديال كابتور د لومينوزيتي او الفوتو ريزيستانس باش نفهموا اكثر. Définition de photorésistance. Une photorésistance est un composant électronique dont la résistivité varie en fonction de la quantité de lumière incidente. اللي هي واحد العنصر الكتروني كتبدل المقاومه ديالو على حساب لا لوميير انسيدونت، على حساب اشعه الضوء اللي كتدخل ليه. اون بو ايغالمون لا نومي، يعني نقدروا نسميوه ايضا بالال دي ار. ال دي ار سي لابريفياسيون دو ال سي لايت، دي ديبندنت، ار ريزيستور. يعني هي واحد ريزيستانس فوتو ديبونت او واحد المقاومه عندها علاقه بالصوره او عندها علاقه بالضوء. نقدروا نسامبوليزيو ال دي ار بهذا لو سامبول هذا. دونك هذا لو سامبول هذا كنستعملوه في السيركوي الكترونيك. علاش شفنا هذا لو سامبول نعرفوا راه حنا كنهضروا على ال دي ار. كومبوزون اللي كيتكون منهم الكابتور د لومينوزيتي او ال دي ار، كنلاحظوا كيتكون واحد دو الكترود مسيبارين على بعضياتهم، وسط منهم ان ماتيريو فوتو كونديكتور كيلعب لي لو رول ديال انه فوتو كونديكتور يعني موصل ضوئي، ولو رول الثاني هو انهم سيباري ليا هاد دو الكترود. كنلاحظوا ايضا كاين دو فيل دو سورتي، شاك فيل عنده علاقه بان الكترود، بحال باغ اكزومبل هذا عنده علاقه بهاد الالكترود، وهاد لو فيل هذا عنده علاقه بهاد الالكترود. لا سيرفاس دي فوتو ريزيستانس est protégée par un résine isolante et transparente. يعني هاد ال دي ار محميه بواحد الغشاء. هاد الغشاء هذا تقريبا ايزولونت و ترانسبارونت، هو ماشي ترانسبارونت يعني ماشي شفاف، مي بريسك ترانسبارونت، شبه شفاف. هاد الماده هذه كتكون من واحد المواد اللي هما سيلينيد الكادميوم وكبريتيد الكادميوم. كيف قلنا هاد المادتين هادو كتلعب لينا كدير لنا لا بروتيكسيون ولا كتبروتيجي لينا هاد ال دي ار هذا. بور لو كابلاج ديال الكابتور كنلقاو انه كيف قلنا فيه دو فيل كيمشي 5 فولت، يعني كنعطيو اليمونطاسيون هاديه، وفيل كنهبطوه لاماس. قبل ما كيدوز لاماس كنديرو واحد لا ريزيستانس وكنشانتيو مع الانبوت ولا مع لونطري ديال الميكرو كونترولور ديال الاردوين. حنا غادي نحاولوا نديرو واحد الابليكاسيون ديال انه نديرو واحد الكابتور ال دي ار يخدم لينا، يعني من يكون ظلام يشعل لينا اللاد وتافيش لينا في واحد الافيشور، تافيش لينا كون كورا مثلا واش لو جور ولا لا نوي. نحاولوا نديرو هاد الابليكاسيون في ايزيس ونخدمو. هنا هاد الكابتور ال دي ار نحاولوا نديرو بيه واحد الابليكاسيون. هاد الابليكاسيون هي ليكليراج اوتوماتيك، يعني غنديرو مثلا واحد الكابتور ال دي ار، الا كانت الظلمه غادي تشعل لينا اللاد، كان الضوء غتطفى لينا لا ليد، وغادي او ميم طون نخدمو بواحد نبرونشي واحد الافيشور ال سي دي اللي كنا كنخدمو بها، وتبقى تافيشي لينا واش كاينه الظلمه ولا كاين الضوء. دونك نمشيو دابا للبروغراماسيون باش نخدمو هادشي. كيف كنشوفوا ها هو اللوجيسيال ايزي ديالنا قدامنا. غادي نحتاجو في هاد الابليكاسيون باش نابليكيو، غادي نحتاجو ان اردوينو اونو بيان سير، غادي نحتاجو كابتور ال دي ار، غادي نحتاجو ان افيشور ال سي دي اللي قلنا غتافيش لنا فيها سوا لو جور سوا لا نوي، وغادي نحتاجو الليد اللي غادي تبقى تشعل لينا واحد لا ريزيستانس ديال 1 كيلو اوم. بون غادي نبدا كليكي اردوينو.
لا سيميلاسيون كملناها ولا الكابلاج كملناه. هيا عندنا ال دي ار كابليناها مع 5 فولت، عطيناها اليمونطاسيون ديال 5 فولت ودرناها مع ان ريزيستونس لي ديال لا ريزيستونس ديالها 1 كيلو اوم ولا ماس، وشانتيناها مع اونطري انالوجيك لي A1. عندنا ايلاند برونشيناها في السورتي 11، وعندنا واحد افيشور ال سي دي لي البرونشمون ديجا شفناه كيفاش كنديروا ليه، عندها لا ماس وعندها الاليمونطاسيون ديالها. نجي البروغرام. بور البروغرام هو ديجا عندي هنا ديكلاريت لا بيبليوتيك ديال ال سي دي كيف كنشوفوا ديما. ديكلارينا هنا لي بين ديال ال سي دي فين غادي يكونوا. ديكلاريت هنا انت ليد في البين 11 كيف درنا في الكابلاج. ديكلاريت انت ال دي ار في ال A1 يعني ديكلاريتها في اونطري انالوجيك A1، وديكلاريت واحد لا فاريابل غادي يقرا لي. المهم غادي نشوفوا شنو لو رول ديال هاد لا فاريابل اللي ديكلاريت. في الفويد سيت اب قلنا سي لا فونكسيون دينيسياليزاسيون، يعني هنا ال سي دي بي ديكلارينا لا ريفيرونس ديال ال سي دي. ال سي دي سيت كورسور 0 في 0 غتكتب ليا نحيدو مثلا هادي نديرو هنا ال دي ار نديرو مثلا داكور. بين مود ال سي دي بوان سيت كورسور يعني كنديكلاغي البوزيسيون اللي بغيت نكتب فيها مثلا ال دي ار، يعني في الكولون 3 وفي لانين 1. بين مود ليد اوتبوت يعني ديكلاريت بلي البين 11 غادي يكون اوتبوت، يعني واحد السورسي غادي تخرج لينا تشعل لينا لا ليد. في الفويد لوب هي لا فونكسيون ديكزيكيسيون اللي كنديرو فيها لي كونديسيون. ها لو رول ديال هاد الفال هاد الفاريابل اللي ديكلاريت هنا هو انه غادي انالوغ ريد ال دي ار، يعني غادي يقرا ليا الاونطري انالوجيك اللي كيدخل A1. if val inférieur à 500 يعني الا كان صغر من 500 ديجيتال رايت ليد هاي، يعني الا كان الضوء عندي قليل غتشعل ليا لا ليد. ال سي دي بوان كارسر في 2 غتكتب ليا لا نوي، يعني الا كان الضوء قليل غتكتب ليا لا نوي، وغتكتب ليا لا فالور بالضبط داك لا فالور اللي دخلات الالز، يعني سينو الا ما كانوش هاد لي كونديسيون الا كانت هنا كبر من 500 يعني اف الا كانت صغر من 500 هنا الز الا كانت صافي الا كانت كبر من 500 غتكون ال ليد لاو، يعني راه عندنا لو جور هذاك الشيء اللي غيتبرانت ليا في ال سي دي غتكتب ليا لو جور، وتكتب ليا لا فالور ديسيمال اللي داخله الاردوين. نجي نفيريفي الكود ديالي. كومبيلاسيون تيرميني. نمشي لليان كومبيلاسيون تيرميني، نمشي لليان ديالي اللي فيه بوين هيكس هو نسيليكسيوني، ندير كونترول سي لوجيسيال بروغرام فايل كونترول في ندير اوكي ونديماري لا سيميلاسيون. كيف كنلاحظوا هنا كتبت ليا ال دي او خصني نكتب ال دي ار عفوا ماشي ال دي او، كتبت ليا لا نوي شعل ليا لا ليد، ولو نومبر ديسيمال اللي داخل اردوينو هو 1. دونك كنحاول نزيد في الضوء ولا نحاول نزيد في ليكليراج اللي كاين. ها من هنا كنزيدو ليكليراج، دونك اشاك فوا كنزيد في ليكليراج كتزاد ليا لا فالور ديسيمال كيف كنلاحظوا هنا. انا اشاك فوا كنزيد كتزاد، دونك باقي عندي لا نوي، باقي الضوء ماشي مجهد باش انه يشعل ليا باش طفى ليا لا ليد انه باش. دونك نبقى نشعل كنلاحظوا ان فوا فات 500 هنا 512 لو جور يعني طفات ليا لا ليد. 512 حنا قلنا في البروغرام الا كان كبر من 500 غادي تطفى لينا لا ليد وتكتب لينا لو جور. دونك فيما كنزيد هنا في ليكليراج كتزاد معايا هنا لو نومبر ديسيمال اللي داخل الاردوينو من الاونطري انالوجيك ان 1، ولا ليد كتبقى طافيه حيت عندي لو جور، حيت ميمكنش تشعل لينا لا ليد طونكو لو جور. الا طيحت الا نقص من ليكليراج انا ان فوا ولات 341 ها هي شعلت لا ليد كتبت لي هنا لا نوي.
بون لا سيميلاسيون كملات هنايا. نتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو هذا، نتلاقاو في فيديو جديد مع كابتور جديد ولا مع ان ابليكاسيون جديده ان شاء الله.